على سلامتكم. اش قولكم في كعبات فريكاسي بنين وسهلين؟ تبعوني. اما قبل نصليو على النبي عليه افضل الصلاة والسلام. recette ها سهلة، حط قد ما تحب فرينة وتبعها بالماء. اول حاجة حطيت في كاس مغرفة كبيرة خميرة تاع خبز، مغرفة سكر كبيرة زادة، وعليها ماء دافي، ونخليوها تتفاعل مع بعضها حكاية درايجين. وحط الفرينة قد ما تحب، عليها شوية ملح بالطبيعة. خمرتشي هكا الخليط نصبه فوق الفرينة ونقعد نتبع بالماء ونعجن. نلمها من اللول بالكدا، من بعد نحطها على plan de travail ونخدمها بالكدا بالكدا لين تولي رطبة وطرية bien sûr. عركتها بالباهي، غلفتها بنكتة زيت، غطيتها بال papier cellophane وخليتها أكثر من نص ساعة. هوني سمط عظمتين، حطيت البطاطا des cubes باش تتسمط. بعد نصيف ساعة جيت نشوف في العجينة ما شاء الله خمرت. حليتها بالقلقال مش جويدة برشا، نخليوها حكاية 1 مليمتر 2 مليمتر، 1 مليمتر باهي. ومن بعد عندي هيك الكيس شكلتهم دوائر، ونجي لكل دايرة نجبدها شوية باش تاخذ فورمة الكعبة فريكاسي. ندهن طبق بالزيت ونحطها voilà، ونكمل الكعبات الكل هكاكا. هذا مش باش نقليوه طول راهو في الزيت، باش نخليوه يرتاح شوية. بعد ما يرتاح ويعاود ينفج، تحبوا تحطوا هيك الخط بالسكينة ولا مش لازم. حميشي الزيت نحطو نقليوهم. ديما الغاز واطي، نار واطية على الاخر، باش هكاكا يطيب لكم كيما من برا كيما من داخل زاده. كان تعلي الغاز يطيب من برا ومن داخل يقعد مش طايب. ديما نقلبو فيهم، ديما نقلبوهم باش ياخذوا لون ويتنفخوا. هاكا بعد ما حليتها لكم هاك الحشوة المعتادة. حطيت زيت طن فوق الهريسة وباش نخفف الهريسة بالماء، ومن بعد ربيت العظمتين وفست البطاطا عملتها purée كالعادة. ندهن بالهريسة ومن بعد نحط شوية البطاطا وشوية العظم ال râpé فوقهم الطن وكعيبة زيتون. بنينة وسهلة ومشتهية. ان شاء الله تعجبكم ال recette، ان شاء الله تجربوها. ما تنساوش تابعوني على اليوتيوب روضة كويزين، فعلوا جرس الانذار باش يوصلكم كل جديد. وفي وصفة اخرى، وبسلامة.